You're watching 180 Degrees with Lara Touk-Sleiman. بحلقة اليوم من 180 درجة فول تايم من 8 ل 3. مرحبا، أنا لارا توك-سليمان. 180 ثانية بلشنا. الوصفات بالحبس المنزلي والحكم بأشغال شائعة أم أو بي أو أم وبي. إذا ما حزرتوا عن شو عم بحكي، يعني أنتم من المحظوظين يلي بيعملوا أونلاين كورسز بالكوارنتين، وإذا حزرتوا you understand the frustration. Yes, it's homeschooling. الكلمة يلي كل ما بنتفش على 180 درجة بتضل صاحبة على 360 بترجع على نقطة الصفر. لا، وكل يوم نوعى ومنوعد حالنا إنه اليوم حيكون أحسن. طيب، لمن يهمه الأمر، هوم سكولينج هي خبرة قسمت الأهل. للبعض كانت شيء خفف عنهم زواويد وغسيل يونيفورمز وسواقة. للبعض الأكبر هي خبرة بتشبه غسالة وعصارة ونشافة نكبوا فيهم on high speed high temperature، عم بيخبطوا على الباب وما حدا عم يفتح. يعني انك تدرس فونكس لولد وفيزيكس للولد الثاني وتحضر اكل وتلاقي قنينة البردين لانه الصغير طبش مناخيره وهو عم بدبدب، وتلاقيها بعد ساعة تطلع القنينة فاضية، وتمشي الكانتين على every break بنفس الوقت and be nice and to be a parent, a teacher, a cleaner, arts and crafts teacher, librarian, supervisor, cook, assistant teacher, child care worker. ما خلصوا الوظائف بس أنا خلص نفسي. يعني بلا إذن تسكر باب المدخل ودخل حياة الأهل 10 وظائف فول تايم جداد ما بيعرفون، وبيناتهم بدهم يجربوا يهدوا المدخول تما يطير هو كمان. ولحظة، هيدا مش أصعب شيء. الأصعب إنه تكون حاضر وتخبي خوفك وقلقك وصعوبة هالمرحلة وتضبط أعصابك. يا جماعة، بحق لكم تعصبوا، بحق لكم تصرخوا مرات، بحق لكم تبكوا وتزعلوا وتحسوا هيك. طبيعي، ويمكن هيدا الشيء الوحيد الباقي طبيعي بهالمرحلة يلي ما فيها شيء طبيعي. حلقة اليوم بس هيك حلقة اليوم لأم وبي عم يعملوا كل هول، عم يحملوا أكتر ما بيتحملوا، عم بيجربوا ما يحملوا أولادهم، عم بيجربوا ما يوقعوا وما يوقعوا شيء من يلي حملينه. حلقة اليوم مش تتحلل ولا تتحلي ولا تتعطيك حلول. حلقة اليوم تتقلك بكل بساطة إيه بحق لك تحس هيك، بحق لك تحس هيك. إذا عم تحضريني وصلتي لهي الشقفة من الحلقة، هو 3 كلمات لإلك أنت أم كاملة. طلع فيي أنت أم كاملة، أنت بي كامل. والأم والبي ما عندهم وقت أكتر. يلا قوموا نكفي شغل. 180 ثانية لليوم خلصوا، بس 180 درجة هلأ بلشوا. نفس عميق، حبوا الحياة لأنكم قدها. You've reached the end of another episode of 180 Degrees with your host, Lara Touk-Sleiman.